السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غادي نصاوبوا هاد المسمنات معمرين في الفران، كيجيو زوينين وهشاش ورطبين. وغادي نصاوبوا حتى كيكات البرتقال، كيكات الليمون. صراحة ما نعاودش لكم عليها شحال جات بنينه وهشيشه، يعني غير جربوها على ضمانتي. قطعت لكم هنا طريف باش تشوفوا كيفاش كتجي. المهم غادي نبداو بالمقادير ديال كيكة الليمون. شوفوا بغيت نوريكم هاد الوريده بعدا هي الاولى، غتشوفوا منين شريتها في اخر الفيديو. المهم هذا هو ال moule اللي غادي ندير به هاد الكيكه، راه هو كبير شوية، كنت شريته ب20 درهم. في هاد الكيكه غادي نحتاجو كاس ديال الليمون، جوج ليمونات تقريبا عصرتهم، كاس تاع سنيده، كاس تاع الزيت، 3 ديال البيضات ولا ديروا 4 على حسب. المهم انا درت 3 البيضات، جوج خمارات حمرين ديال 7 غرام، وخماره بيضاء يعني فاني. المهم غنخلطوا هاد المكونات، البيض والزيت والسنيده والليمون، نديرهم في ال Moulinex وال vanille ورشه ملح. من بعد ما خلطتهم في ال Moulinex هنا غنبدا نطرب فيهم بهاد الطراب اليدوي. كنزيدو الدقيق تدريجيا حتى كيعقد لينا العجين ديال الكيك، كنزيدو شوية بشوية. وهنا كنضيف هاد جوج خمارات حمرين، في هاد المرحلة حاولوا انكم ترفعوا هاد العجين، الخليط ديال الكيك رفعوه الفوق باش تجي الكيكه هشيشه. هادو من الاسرار ديال الكيك. وها هي هنا طابت ليا تقريبا 30 دقيقة على درجه مهيله في الفران، كنشعلو غير لتحت دغيا كطيب. المهم هنا غادي نمشي نصاوب هادوك المسمنات اللي وريتكم في اول فيديو. هنا الدقيق، الزلافه تاع ال force وزلافه تاع الفينو، وشوية سنيده، شوية تاع الخميره فورية، شوية الملح، وكنعجنوها جيدا. واخا انا ما عجنتهاش مزيان. المهم كنديروا كويرات ديال المسمن، وانا باش نزرب راه كنعاون بالهاد المدلك هذا على potager يكون نقي. هنا غادي نصاوب هاد الحشوه اللي غادي نعمر بها دوك المسمنات، بصله، فلفله، خيزو محكوك، قرعه محكوكه، بصله مشلضه، وشوية تاع الكفتة. المهم الحشوه راه على حسب الذوق، انتي وشنو حابة ديري فيها كديري. هنا شحرت هذيك الخضرة وضفت عليها الشعرية الصينية وشوية تاع الزيتون. ومن بعد غادي نمشي نشد هادوك المسمنات. وهنا غنديكم معايا لهاد المتجر ديال 5 دراهم، كلشي فيه 5 دراهم، كاينين بعض الاشياء ب10 دراهم. المهم هادو المنظمات ديال المكياج عجبوني، هادي ديال الحامض حتى هي ب5 دراهم، الشكل ديالها زوين. وهاد الشيتا حتى هي 5 دراهم، هذه حتى هي ديال الحامض. هاد اللعبة وقيله كيحطوا فوق منها الطاجين، هادي 10 دراهم، عجبتني حتى هي، طبسيل هكا ديري فيه شوية اللوز. انا هاد اللعبة حتى هي بغيت شريتها، غندير فيها انا المكياج ديالي، غتشوفوه في اخر الفيديو. شوفوا هنا الفيطات، وهادو ديال الورد ملون، هادو هما المنظمات ديال المكياج، ممكن تحطوا فيهم اي حاجة. شفتوا كيفاش دايرين زوينين وكبارين، 5 دراهم. انا صراحة خديت هادي عجبتني، قلت هادي pratique، يعني فيها 3 اطلق ليا. هادو عاوتاني فيزان تا هما 5 دراهم. هاد الشويتات شوفوا شحال من شيته تبارك الله. كنت انا شريت وحده ب3 دراهم، هادي ديال كيديروا فيها الفانيد ولا ما نعرف. شوفوا تما، شوفوا هاد اللعيبة حتى هي ب5 دراهم، زوينة. 3 البواطات، وحده كبيرة وحده moyenne وحده صغيرة، ما عرف شنو ممكن ديروا فيها. شوفوا هاد الصنيدلات ديال ساندريلا حتى هما 5 دراهم. هاد القرعة ديال الماء في الالوان. هاد اللعيبات صراحة ما عرفتش لاش كيصلاحو، 2 ب5 دراهم. هادو الشيتات شتا هرشه، وهادي ديال الصابونه بغاتها صراحة pratique، يعني كي زوينة. هاد اللعبة ضرورية تكون في الدار، بعض المرات كندير فيها الاعشاب لشعري. هاد البسيط ما هما ب5 دراهم، فيهم يوتيوب سناب شات. انا عندي ديال الفيسبوك كنت شاريه شحال هذا. هادو اللي كيتلصقوا في الثلاجة حتى هما ب5 دراهم، كانوا عندنا ملي كنا صغار كنا كنلعبوا بيهم. هاد اللعبة ما عرفتش شنو هي، راه بقيت شاده فيديو كنقولها شنو هي، ما عرفتش، بانجا هي. هاد الفلولات هما ب5 دراهم، الشكل ديالهم زوين ولكن ماشي عمليا، دغيا كيتهرسوا. انا عندي واحد شرات ليا ماما صراحة زوين ما كيتهرس، ب5 دراهم نيت. هنا كنشوف هاد المنتوجات الغذائية حتى هي ب5 دراهم، ولكن صراحة ما كنشريش من هنا. شوفوا كلشي زعما ما عرفتش واش هادشي مزيان ولا ما نعرف. موتزاريلا هنا، la dinde fumée، هذيك المرا كتاخد الفرماج احمر تا هو قطيعات صغيرين ب5 دراهم. الاندومي، اندومي واقيلا 2 ب5 دراهم. البيموات، هاد اللعيب، هاد الرف هذا كله 10 دراهم. اتاي، المطارد، المايونيز، شوفوا الكيتشاب، les sauces، كلهم 10 دراهم، ولكن ما الواحد ما يزعمش عليهم. شوف التاريخ، ما عرفتش انا هاد الماركة هادي واش زوينين ولا لا. هاد الشوفان تا هو 10 دراهم. هادو 5 دراهم. هادو خبز الطاكوس فيه شي 3 يمكن، وطري والله الا قصدو بيدي طري وباقي رطب زوين. فيه خبز طاكوس، فيه الهامبرغر، فيه كاين زوينين. وهاد النشا حتى هي ب5 دراهم، مايزينا، crème pâtissière، العسل، confiture، كلشي 5 دراهم. هاد البلاصة انا كنحماق عليها، انا راه العشق ديالي هما الصبايغ، فين ما نخرج نمشي نشري صباغه. في الاخر الفيديو تشوفوا شحال من صباغه عندي. المهم انا كان شريت هاد la base هذا، خاصني كنستعملو بزاف. وشوفوا هاد مطيشه الحك ولا دريه حتى هي، ما نعرف، الزبوله، الخميره فوريه، كلشي. المهم انا هادشي اللي خديت غير هذيك اللعبة. البلاصة ديال عيد الميلاد فيهم هاد التويشيات ديال عيد الميلاد زوينين، كاينين حتى بابي. شوفوا يديا كما كنت كنشوف الاقلام وسخت يدي بالاقلام. papier cuisinière تا هو papier hygiénique، كلشي 5 دراهم. هاد القراعي هادو هما اللي انا كنستعمل صراحة، زوينين، نديرو فيهم داكشي العدس، اللوبيا. شوفوا هادي شحال زوينة هاد الطويلة. انا تيت هاد اللعبة حتى هي زوينة، وهادو ديال المقابض فنين. المهم انا هادشي كنوريكم هادشي اللي شريت. وصلت للدار وهادي شريتها ب10 دراهم هاد الوريده. شريت هاد الماء ديال الضفار، صراحة مسح ليا مزيان. شريت صباغه بيضاء وهذاك العباز. انا جالسة كنستف المكياج ديالي اللي كنستعملو يوميا، ما يبقاش في la trousse، يكون منظم في هاد اللعبة هادي زوينة. متنساوش تخلوا لي like وتعليق للفيديو، وكنبغيكم بزاف بزاف. bye bye.